السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، نتمنى على الله تكونوا على خير وبخير وفي أحسن أحوالكم يا ربي، وجمعة مباركة للجميع وعواشر مبروكة. واللي شاف هذا الفيديو ما ينساناش من التعاليق ومن j'aime، وإلا ما ابونيش تابونا معنا، وإلا كان ممكن تبارطاجيونا فضلا وليس امرا. نبداو في الموضوع. الموضة ديال الحجاج، الموضة ديال الناس المعمرين، الموضة الناس باقي ما داروا والو وخرجوا يصوروا على ظهر مكة فيديو، باقي ما داروا حتى لعبه، حتى حاجة، والو. يلا بغاو يقولوا بسم الله، الثلاثية مع الرباعية مع الخماسيه. لا، اش هاد الهضرة هادي؟ اش هاد الهضرة؟ اش هاد الهضرة؟ ولي نفرض هاد السيد خصو يصور، ايوا الحاجة هو اللي بغات تمشي لداك المقام وغضبانه وطالع عليها الدم وحكا وما حكا وما غيبغيوش. شكون اللي، مع احتراماتي لهاد السيدة هادي، شكون اللي غيبغي يقسم معاك الاقامة فين ساكنين وانتم مبليين بالتصوير؟ نتمنوا على الله تمشي وتنسي عليك اليوتيوب وتنسي عليك التصوير. الا غادا بنيه ديال تعمري والعمرة ديال رمضان تتقام كانها حاجة، حيت شهر تبارك الله، الله ينفعك ما نقولوش، ولكن نساو عندنا الاشهارات. كلشي خصكم ديروا لي الاشهار، كلشي. علاش حكا واللي هادي الكومونتيرات يورينا في كومونتيرات. حسبي راسك ملي مات الراجل الله يرحمه، هذاك الشيء حق الله بحال حق الله، زعما ما تعرفيش دي معاك الحوايج واللباس وهاد، صافي عادي غتمشي غتشري حويجات، الحوايج اللي عندك راه كاينين واللي ما عندكش غتشريها وديرها في الباليزه ديالك، والله يعرضك السلامة. حكا قالوا لنا الاقامة، ديو الاقامة، واش نتوما غاديين واش دي كوزينتك وكوكوتك وبرمتك ودي كلشي معاك انت باش طيبي؟ واش غادا تقربي من الله؟ تقربي من الله واستغفري ليك ولولادك، ليك ولولادك، والله يخرج حريرتكم على خير. اول حاجة دعي مع ولادك، دعي مع ولادك وبزاف بزاف، ربي يهز عليهم هذا الابتلاء اللي محطوط لهم على ظهرهم، هاد الخدمة بالاطفال والخدمة بكل شيء، كل شيء كل شيء كل شيء. تيفوقوا الصباح تيقلبوا على شنو يديروا، والعبقري. ونتمنوا لي انا راه اول حاجة خصكم تجلسوا وترجعوا الشريط الحياة ديالكم وتشوفوا راسكم واش غاديين مزيان، واش نتوما غاديين مزيان. راه صعيب غادا تمشي كنا شو هاد الفضيحة، راه الناس تمشي كل عام والله يثبت العمل للجميع، ولكن ما دايرينش. نتوما باقيين درتو فضيحة، باقيين كاع ما بديتو، وآرا ما عندك ما حدا تجمع الحوايج والكاميرا تتسجل، ولا بغيتو ديو امكم وتعاونوها على الحج، هذاك الامر تيخصكم، الله يثبت العمل ديالكم والله يرضي عليكم. علاش غتقولوها مع المشاهدين يا المتابعين؟ علاش؟ باش اللي بغى يفهم راسو يتعاون معكم. تحشموش نتوما ديتو بنيه عند الطبيب العينين ودرتو صورتو عليها بدل الفيديو جوج، مشات امها داتها باش هكا عند الطبيبة، شرات واحد ديك الكويسات اللي فيهم بحال هادي الاشهار، شراتو ب40 درهم، طلعت عليه فيديو صحيح. شات الحالة ديالكم ما غتساليوش، ما تقاداوش، واخا بنادم تيبغي ينساكم ما تتخليوش، ديما طالعين ديما بزاف. راكم قيقتو عيقتو فوتو تصرتو وما كليتوش باليمين، تتاكلو عيب الشمال، تتاكلوش باليمين عيب الشمال. حشومه، نعلو الشيطان واتقوا الله. وهذاك المقام اول حاجة الا كتبوا لك ربي واخا ما تكونش موجد ليه، هذاك المقام بالاخص راه شحال من واحد وجد وربي ما كتبليش، وشحال من واحد ما وجدش وجاتو فجأة ومشى تبارك الله ودار العمرة وحج وجا. انما الاعمال بالنيات، لكل امرئ ما نوى. الا كان بنادم غيمشي للعمرة باش يتصور، راه ما راه ربي تعلم بالقلوب اشنو فيها وبالنوايا اشنو فيها. هاد القضية ديال. اي حاجة بنادم تيستعد ليها تيصورها. علاش ملي تكونوا تستعدوا تتجمعوا في المسمن، مسمنه مر مسمنه، ما تتحسبوهمش قدامنا. هذوك في الخفاء حتى تتخرجوا بهادي. هذاك امركم وشغلكم اللي قال لك فمن بني على باطل فهو باطل. الفلوس اللي تيجيو من الحلال تيبانوا على مواليهم. وكذلك مثال العكس صحيح، راه ربي غدا يوم القيامة تيسولك على مالك، منين جبتيه وفين خسرتيه، منين جبتيه وفين خسرتيه. صافي، يعني هذاك الشيء امر الله، ولكن على الاقل ستروا راسكم، ستروا كل شيء، ما تستروش اللي بغيتو وتخرجوا تحطوا لنا فوق راسكم بحال هديه العروسة. ملي تتكون كاين ما يتشاف تيديروا فوق الراس، وملي ما تيكون ما يتشاف تيديروا تحت الطاس. حشموا وربيو ولادكم على القناعة، وربيو ولادكم على السترة، وربيو ولادكم على حق. راه من قال لك في البرمة على فمها غتخرج بنت تشبه امها. وانتوما سبحان الله كلكم بحال الام بحال الاب، كلشي تيتشابه. حدنا هنا، والله يجعل البركة. فيديو خفيف ظريف ونقول وصلت لهذه المرحلة هذه، شكرا ليه بزاف، الله يجازيه بالخير. وما تنساوناش من التعاليق ومن ال like ومن abonner لا ما مابونينش معنا، ومن ال partage. شكرا لكم بزاف، فضلا وليس امرا، ونهاركم مبروك.